شوف تتعيا، جي عند الكترو السلام وشوف المستوى، كيبان لك من الفيديو. ها السلعة شوف اصاحبي، انا ما ساخيش نبيعها الاخوان. انت شوف ماشي l'iPhone 13 اللي كتعرف انت دابا كاينه 128 جيجا ب 3700 3800، iPhone 13 256 جيجا. عطيني شي لون مخرجاتو ال iPhone 13 ما كاينش هنايا. شوف اصاحبي، ترى ما يمكنش لا لقيتي iPhone 13 128 جيجا بهذا ال niveau هذا ب 3700 3800، انا نقول لك شريها. هذه راه 256 جيجا، يعني عطيتك 128 وعطيتك 128 وحده اخرى، double. الثمن اللي غندير لها ما غيدخلش لك لعقلك، 3599 درهم. اول مرة في المغرب iPhone 13 256 جيجا. نحل واحد القوس وغنسدو. l'iPhone اللي كاين في المغرب 90% ولا 80% ديالو ما تنخيب السلعة ديال حتى شي واحد. الباتريات boostées والسلعه recyclée. الناس ما بقاتش كتفرق. الناس باش غتعرف الطريقة باش كتخدم الكترو السلام، باش الناس تفهم وتعرف المستوى اللي كنبيعو. كنبيعوش الحاجة الرخيصه، كنطلعوا ال qualité وكنحافظوا على الثمن، ما كنزيدوش. داكشي علاش كيبان لك الثمن رخيص. ال service الاولاني، اي واحد كيشري من عندنا تليفون مستعمل عنده garantie totale. وملي تنقول لك garantie ما كنعطيش لك في bon، عطيك un certificat garantie فيها l'IMEI وفيها المعلومات وفيها ال garantie شنو فيه، وواضحة بالعربية وبالفرنسي. اقراها عاد شري التليفون. هذه الاولى. الحاجة الثانية اللي ما غتلقاها في حتى شي بلاصة في المغرب، باش نحميو الزبناء ديالنا ونعطيهم واحد الحماية في les téléphones utilisés، عندنا un certificat de conformité ديال الكترو السلام. كنسيرتيفيو ليك ان ال produit original Apple، les pièces 100% d'origine non recyclées، ها هي مكتوبه، batterie originale non boostée، سطر عليها مزيان، téléphone jamais ouvert، aucune réparation، contrôlé، vérifié avant la vente. حليت هذا القوس حيت انا عارف شنو كاين في ال marché، واعي بالمسؤولية اللي عندي، يعني كنتحملوا المسؤولية ديالنا كاملة في شي حاجة. العكس ديال هادشي، كنعطيك افضل اختيار. الا كنتي باغي تشري iPhone ب 3599 وشري التليفون اخويا وبالك مرتاح.